السلام عليكم. بمناسبة انطلاق موسم الاصطياف الهندي، ومن هنا ومن مباشرة من بلاج الكي من بلدية زياوة المنصورية، حبيت نوجه رسالة للجماعة اللي مازالت تخلط الجزائر والزواف بصفة خاصة، وجماعة دير لي داري وحدي وندير كيما نحب وبلاصتي ماشي في الكوزينة. المهم الرونجاس راه موراكم، بولحية موراكم، الجلبابية موراكم، ال civil موراكم. المهم الجزائر مازالت بخير ومازالت فيها رجال، وربي يجيب الخير، وقد أعذر من أنذر. السلام عليكم، وتهلاو في راسكم وصحة قشركم و على خير. تشاو.